السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف الأحوال يا أخي العزيز؟ الحمد لله، الأمور على ما يرام يا عزيزي. ما لي أراك مسرورا وهندامك يدل على خبر مفرح، لعلك تزوج أو خطب، أليس كذلك؟ لا يا أخي، ليس الأمر كما تظن. اليوم يوم استقلال باكستان 14 من أغسطس. اليوم يوم الاستقلال باكستان، كيف يستقل باكستان؟ هل أنتم أحرار؟ لماذا تغضب وتتعجب يا أخي؟ لم تغير هندامك بهذه السرعة؟ يا أخي، عندما يأتي يوم الاستقلال الدموع تترقرق كالدم. لماذا يا أخي؟ هذا اليوم يوم الفرحة والسرور والبهجة، لأن الله سبحانه وتعالى أعطانا دولة جميلة باعتبار الأنهار والمواسم وأمور الدين. نحن أحرار في جميع الأمور الإسلامية، أليس كذلك؟ لا يا أخي، لعلك لا تعرف لماذا حصل مشايخنا الدولة الإسلامية باكستان لنعمل على الدين كله. قد أسسوا باكستان بالدين والإسلام. هل دخل الإسلام باكستان؟ نعم يا أخي الكريم، دولة باكستان دولة ثانية بعد المدينة المنورة في العالم، أسس على التقوى والإسلام، ومسلم باكستان أحرار أن ينشر أمور الدين والقرآن كما أنزل الله سبحانه وتعالى: ليس الحظر لتبليغ الإسلام في أي مجال. معك حق، لأننا أحرار لتبليغ الإسلام، ولكن قال مؤسس باكستان محمد علي جناح: نحصل الدولة المستقلة كي نعيش في حسب ثقافتنا. أهذه الثقافة الإسلامية؟ الوزراء والحكماء وعامة الناس يرغبون في الثقافة الغربية، ويلبسون ملابس الهنود والنصارى ويتغنون كالجهلاء. يا أخي، أما سمعت قول النبي صلى الله عليه وسلم: خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم؟ يعني أفضل زمن النبي صلى الله عليه وسلم، وزماننا بعيد من زمن النبي صلى الله عليه وسلم. هذا الزمان زمان الفتن. والله يا أخي، اغتنم هذه الدولة وإلا تتأسف. كما قال الحكماء: النعمة إذا فقدت عرفت. أدري يا أخي، هذه الدولة نعمة عظيمة لنا، ولكنني آسف على أمر حديث. ألا ترى اليوم في الخارج كيف يفرح الناس ويسوقون دراجات نارية على الشوارع ويشاغبون؟ أهذه طريقة الشكر؟ طبائع الناس مختلفة، منهم أتقياء والبعض منهم جهلاء، وهذه طريقة الجهلاء فلا اعتراض عليها. أما الأتقياء هم يصلون صلاة النوافل ويذكرون الله ويشكرونه في هذا اليوم السعيد. أشكرك على حسن الملاطفة والمعلومات القيمة. وأنا كذلك. نسأل الله جل وعلا أن يحافظ هذه الدولة الإسلامية من شر حاسد إذا حسد والفتن والحروب. آمين. والله